السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخواتي اخواني في هذه الحلقة ديال اليوم. هذه الحلقة اللي غادي نشارك معكم واحد ديال ثلاثة ديال الطرق لعلاج مشكل ديال السعال او الكحة وايضا البلغم وايضا حساسية الصدر اللي كيتصابوا بها بزاف كيتصابوا لينا الاطفال، خاصة كيف ما احنا كنعرفوا مقبلين على فصل الشتاء. هذا المشكل هذا يعني جميع الاسر كتعاني منه. يمكن الكبار يستعملوا لهاد الطرق اللي غنشارك معكم اليوم، يمكن يستعملوها الكبار والصغار. عندنا اليوم فهاد ثلاثه طرق غادي تتبعوا معايا الفيديو. جزاكم الله خير من الاول حتى الاخير باش يمكن لكم يعني تحضروا اي طريقه كانت سهله وميسره عندكم والمكونات تاعها متوفرين عندكم. بالنسبه بلا ما نطول عليكم اخواتي اخواني، بالنسبه للطريقه الاولى غادي نحضروا زيت الزيتون مع الثوم. يعني نقعوا واحد الكميه ديال زيت الزيتون مع الثوم الاحمر. وصي الثوم خصو يكون احمر الا بغينا نستعملوا هاد الوصفه هذه. وغادي نحتاجوا واحد القنينه تكون معقمه، وغادي نحتاجوا ايضا زيت الزيتون. هذه الطريقه الاولى اللي يمكن لكم تحضروا بها وصفه لمحاربه السعال والكحه وايضا الحساسيه ديال الصدر عند الكبار وعند الصغار. وصفه استعملوها الاجداد ديالنا، واليوم جيت باش نشارك معكم هاد الطرق هذه لان العديد من الاخوات ما متوفرش عندهم انهم يعني يمشيو عند الطبيب، او كتجي هذه الحالات في اغلب الحالات تجي لنا الكحه عند الاطفال، خاصه الاطفال الصغار كتجيهم بالليل وكيكون يعني كيتعذر علينا اننا نمشيو عند الطبيب او عندنا يعني الطبيب بعيد علينا. اليوم جيتكم بثلاثه ديال الطرق. استعملي اختي او اخي الطريقه اللي متوفره عندك في البيت، يمكن لك تستعملها وتحطها كصيدليه طبيعيه للكبار والصغار على بركه الله. بالنسبه للطريقه الاولى غادي نحتاجوا فيها الثوم الاحمر، فصوص من الثوم الاحمر. بالنسبه للكميه يمكن لكم الى عندكم زيت الزيتون طبيعيه حاضره في البيت تعملوا اترو لتر من زيت الزيتون وديروا فيه 100 غرام من حبوب من فصوص الثوم الاحمر. ناخذوا الثوم الاحمر بدون ما نقيسوها بالماء، يعني ما تكونش ما نقيسوش الثومه بالماء. ناخذوا 100 غرام. انا فقط غنوريكم الطريقه ديال التحضير ديال الوصفه، ويمكن لكم تحضروا كميه كيف ما غنحضرها معكم دابا. مثلا انا خديت هنا 10 فصوص من الثوم، زولت ليها القشور ديالها، وغادي ناخذ واحد القنينه معقمه نظيفه طبعا ديال الزجاج، وغادي نقوم بوضع هاد الفصوص هذه داخل هاد القنينه. هاد الوصفه هذه كتوجد لنا بعد مرور واحد اسبوعين، يعني بعد مرور اسبوعين من تحضير هاد الوصفه هذه غادي نبداو نستعملوها. نوضع هاد الفصوص ديالي تاع الثوم كامله منزوعه، حيت ليها القشور ديالها، ونصب عليها زيت الزيتون كيف ما كتشاهدوا. هذه الطريقه الاولى او الوصفه الاولى اللي كنتمنى لجميع الامهات انهم تكون عندهم في البيت ديالهم. طريقه رائعه ومجربه مني شخصيا، يعني الاطفال الصغار والكبار. من طبيعه الحال فاش غنديروا الثوم مع زيت الزيتون غادي ناخذوا يعني واحد الورقه ونقيدوا فيها امتى صايبنا هذا الزيت هذه، يعني حضرتها نهار 8 باش نعرف الوقت اللي حضرت فيه هذا الزيت هذه. كيف ما كتشاهدوا فيها الثوم، زيت الزيتون مع الثوم. بالنسبه يعني وقت الاستعمال عند مرور فاش تمر واحد المده ديال اسبوعين غادي نبدا نستعمل هذا الزيت. بالنسبه لي كان عندي الطفل مصاب بالسعال وعنده الصدر الحساسيه يعني الصدر ديالو عامر، غادي نعطيه معلقه صغيره من هذا الزيت في الصباح قبل الافطار ومعلقه قبل ما ينعس. اما بالنسبه للاشخاص الكبار ياخذوا منها معلقه كبيره في الصباح ومعلقه كبيره قبل النوم الا كانوا مصابين بالزكام او السعال او حساسيه ديال الصدر. بالنسبه الاخوات اللي غيسولوني على الثوم، هاد الثوم هذه يمكن ليها تبقى في هذا الزيت يعني مده شهر، ويمكن لكم تزولوها من الزيت وتستعملوها يعني تاكلوها ما تضيعش، تناولوها استعملوها في الطعام ديالكم. وهاد الزيت هذه فاش تبداو تستعملوها وتولي يعني تقرب تسالي نحضر كميه اخرى
فاش غنحضر هاد الزيت هادي ديال الزيت والثوم يوميا لابد من انني نحل القنينه شويه، يعني نفسها بحال هكا، ونعاود نسد القنينه يعني يوميا، لان كتكون ليا غازات لداخل، ونوضعها في مكان يعني ديال البلاكار بعيد عن اشعه الشمس باش تبقى هاد الزيت هادي محتفظه لينا، او هاد المكونات محتفظين لينا على العناصر العلاجيه ديالهم. بالنسبه للزيت والثوم هذه هي الطريقه سهله، يعني فصوص من الثوم مع زيت الزيتون منقوعين لمده اسبوعين، ومن بعد عاد نستعمل هذه الوصفه ديال الزيت. بالنسبه للكبار يشربوا معلقه في الصباح قبل الفطور، ومعلقه قبل النوم. بالنسبه للصغار يمكن لينا نعطيهم معلقه صغيره في الصباح قبل الفطور، ومعلقه قبل النوم حتى يتشافى باذن الله. وهذا الزيت هذه كننصح الاخوات انهم يعني يحتفظوا بها دائما، تكون واجده عندهم في البيت، لانها تعتبر يعني احد الادويه يعني العلاجيه المشكل ديال الزكام والسعال والكحه والحساسيه ديال الصدر. اما بالنسبه للطريقه الثانيه فنفس الطريقه غادي نستعملوها الا كان متوفر عندنا، كان متوفر عندنا عسل النحل الطبيعي. انا هذه حضرتها مده من 29 شهر 10، يعني مده 8 ايام حتى 10 ايام. دابا كيولي عندي العسل سائل، كيولي عندي بحال السيرو كيف ما كتشاهدوا. العسل والثوم نفس الطريقه، خديت فصوص من الثوم وحيت ليها القشور ديالها، وخديت العسل ودرت العسل على الثوم وخليتها لمده ديال اسبوعين. عاد بديت كنستعمل هذه الوصفه هذه، كتجي بحال السيرو. وفي نفس الوقت الا بغيتو تزولوا يعني تحيدوا هاد الثوم هذه تاكلوها. بالنسبه للكبار يمكن لي ياخذ معلقه كبيره مع فص ديال الثوم ماشي مشكل، اما بالنسبه للكبار نعطيهم معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره في المساء حتى يتشافى باذن المولى عز وجل. يعني هذا السيرو ديال العسل، وهذه الزيت مع الثوم كيف ما كتشاهدوا. هادو كنتمنى من الاخوات اللي متوفر عندها العسل الحر يمكن ليها تستعمل هذا السيرو هذا ويكون حاضر عندها، لانه جد رائع وفعال للعلاج المشكل ديال الكحه، وخاصه الا كانوا دراري صغار عندهم الصدر ديالهم مليان يمكن لها تعطيه معلقه من هذا العسل اللي فيه الثومه او الزيت اللي فيها ثومه. وفي نفس الوقت دائما نحتفظوا بالتاريخ باش نقدروا نعرفوا وقتاش حضرنا هذه الوصفه هذه. بالنسبه لهاد جوج ديال الطرق كاينه الطريقه الثالثه اللي غنشارك معكم اخواتي، وهي طريقه غادي نحضروها بشكل يومي. الطريقه الثالثه غادي نحتاجوا فيها هاد المكونات هذه، هاد ثلاثه المكونات. ولا عندكم حتى الفجل يمكن لكم تضيفوه، والثوم غادي نضيفوا على هاد ثلاثه المكونات الثوم والزنجبيل طازج. بالنسبه للطريقه ديال التحضير، هاد الطريقه كناخذوا شويه يعني قطع صغيره من احد هاد المكونات، يعني ما غاديش ناخذوها كامله، ناخذوا شويه من البصله مقطعه وشويه من اللفت محكوك من هاد النوع تاع اللفت ومن هاد النوع تاع اللفت اللي متوفر عندك يمكن لك تستعمليه في هاد الوصفه هذه كيف ما غادي تشاهدي معايا دابا. انا خديت البصله قطعتها، اللفت يعني بشرتها في المبشره ديال الحكاكه، قطع ديال الزنجبيل طري وفص ديال الثوم. هذه الوصفه هذه كتحضر بشكل يومي كسيرو باش ناخذوه ونعطيوه للاطفال ديالنا. وغادي نحتاجو الا ما عندناش العسل غادي نعوضوه بالسكر يعني سنيده. بالنسبه للطريقه ديال التحضير طريقه بسيطه حتى هي، غادي ناخذوا هذه المكونات هذه وغادي نديروها في القنينه ديالنا، او يمكن لينا نديروها قنينه او في يعني اناء يكون غارق شويه باش نقدروا نخليوها حتى الصباح. هذه الوصفه هذه كتحضر بشكل يومي في المساء، يعني ما كنخليوهاش مده طويله. انا نوريكم فقط الطريقه ويمكن لكم نتوما تستمروا عليها. هذه الثومه ديالي وسكينجبير كيف ما كتعرفوا، سكينجبير والثومه والبصله واللفت، وإلا كان عندكم حتى الفجل حتى هو عنده دور كبير في علاج المشكل ديال الكحه. هاد الطرق هذه طرق في المتناول ديال الاخوات اللي يعني لان كيتصاوبوا لينا الاطفال ولا الشخص من العائله في فتره الليل ما كنصيبوش كنديروا باش نمشيو عند الطبيب. هادو غير يعني طرق فوريه يمكن لك اي اخت صايبه في البيت ديالها. وغادي نضيفوا على كيف ما ذكرت لكم هاد المكونات، الا عندي العسل نضيف عليهم العسل الحر، نضيف عليهم مثلا 2 معالق ديال العسل. وإلا ما عنديش العسل غادي ناخذ السكر، ملعقه كبيره من السكر ونضيفها في هاد المكونات هذه. ومن بعد غادي نقوم
بغلق القنينه ديالي. هاد الوصفه ديال البصله والثومه واللفت وسكينجبير غادي نحضرها بالليل ونخليها ليله كامله مع التحريك، يعني مره غادي نقوم باش نحرك هاد القرعه. غادي نلقى في الصباح باذن الله واحد السيرو عندي هنا، سيرو يعني هاد المواد هادي تلقات لي المفعول ديالها، وغادي نصفي هذاك السيرو وناخذ منه معلقه صغيره. بالنسبه للطفل نعطيو معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره في الليل، واما بالنسبه للشخص الكبير فيمكن له ياخذ الكميه كامله، يعني ياخذ معلقه كبيره. كتعطينا هذه الكميه هذه كتعطينا كميه قليله، معلقه كبيره في الصباح ومعلقه كبيره في المساء. وفي المساء باذن الله غادي نتخلصوا من هذه المكونات ونحضروا الوصفه ثاني من جديد، لاننا غادي نديروا فيها غير شويه من الحاجه. هادو هما 3 ديال الطرق اللي فعاله كصيدليه طبيعيه متوفره عندكم اخواتي. يمكن لكم تحضروا هاد الطريقه ديال البصل والزنجبيل والثوم واللفت، اي نوع ديال اللفت متوفر عندكم يمكن لكم تحكوا شويه منه وتضيفوا لهاد المكونات مع القليل من العسل، ملعقه من العسل او ملعقه من السكر يعني سنيده، ونخليوها ليله كامله. وفي الصباح نصفيو ونشربوا هذاك الماء، معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره في الليل بالنسبه للكبار. ويمكن لكم الا كانت عند الطفل يعني الصدر ديالو عامر يمكن لي نعطي ليه معلقه صغيره في الصباح ووسط النهار، يعني 3 المرات، وغادي يحس بواحد الراحه كبيره. هاد الوصفه تاع الثوم والبصل هي وصفه ايضا معروفه منذ القدم. كنتمنى منكم اخواتي هاد الفيديو هذا يعني تشاركوه مع الاخوات، لان هناك العديد من الاخوات اللي ماشي في استطاعتهم انهم يتوجهوا عند الطبيب وماشي في استطاعتهم ياخذوا لي زونتيبيوتيك. يمكن لكم تشاركوا هاد الطرق هذه مع الاخوات. جزاكم الله خير. كنتمنى منكم اخواتي اذا كان هذا الفيديو كيستحق التشجيعات ديالكم فما تبخلوش عليا التشجيعات ديالكم. كيف ما كتشاهدوا هادو هما 3 ديال الطرق يعني كنستعملهم شخصيا في البيت ديالي. الطريقه ديال العسل والثوم والزيت والثوم، وايضا الطريقه ديال البصل واللفت والزنجبيل. كنتمنى منكم اخواتي انكم تجربوا احدى هذه الطرق وتحطوها في البيت ديالكم، ويعني الا جربتوا هذه الوصفات هذه وشاركوا معنا النتائج باش الاخوات يستافدوا ونستافدوا جميع، والله يجيب الشفاء للجميع. كنتمنى منكم الا كان هذا الفيديو كيستحق التشجيعات ديالكم فما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم، واستسمح الا كان الفيديو شويه طويل. ودعواتكم ما تنسونيش، دعواتكم دائما معايا، ومرحبا بكم على قناتكم جربوا حكم وتشجيعاتكم ليا. والى اللقاء في حلقه قادمه باذن المولى عز وجل.